كانسان بعض المرات كنحتاجو شوية الطبيعه، بعض المرات كنحتاجو شوية ديال التنفس. فما فيها بس الانسان بعض المرات انه يعتزل من العادة ديالو ديال دائما شاد التليفون، محشي في الدار، جالس طالع هابط في الفيديوهات، كتفرج، الاكتئاب، اعصاب، كتشوف شي حوايج مناكر، بزاف الحاجات، شي حوايج ما قادرش توصل لهم وحتى انت خصك توصل لهم. فهاد الشيء هذا هو كيقضي لنا على الطاقة ديالنا وهي السبب ديال الفشل ديالنا. فما فيها بس انك تخرج، اكتشف بعض البلايص، خرج، استغل ديك الراحة اللي عندك، خرج شوف الطبيعه، مشي للبلايص الزوينين، الا كانت عندك شي عائلة مشي زورها. مهم خرج، نسى عليك التليفون شوية وخرج تمنظر، تفوج عليك شويه، باش ملي ترجع غترجع بواحد الطاقة جديده. والسلام عليكم.